الجمهور أيضا شاركنا ببعض التساؤلات على مواقع التواصل الاجتماعي. ليلى مثلا سألت: لماذا يزداد سعال الأطفال في الليل؟ حسب السبب السعال. إذا لأنه في التهاب بالجيوب الأنفية مم. ساينوزايتس بيجي السعال أول ما بينام الولد، لأنه في شيء اسمه بوست نيزل دريب بيرجع لورا البلغم بصير يسعل، مم. وهالبلغم كله بيجي على الريسبتورز هون مستقبلات، نعم. نعم، عند الثروت، عند الحنجرة، مشان هيك بيسعل أو أول ما بفيق. هلأ سعال الليل أكتر بيكون allergic cough، من الحساسية، نعم. صح، أو بيكون ولد عنده استعداد للربو. مم. ليش؟ لأنه الكورتيزون بخف بالجسم حوالي الساعة 3 2 3 مم. على وجه الضوء، فالجسم بتخف مناعته، بصير الولد يسهل أكتر. يعني هذه طبعا سلطت الضوء على نقطة كتير مهمة وجميلة، شكرا. دعاء أيضا تسأل: هل من مشكلة في تواجد الطفل في المدرسة وهو يسعل؟ أكيد بدنا ننتبه. إذا سعال جاف وعادي، صراحة لا. مم. إذا بأول 3 أيام ل5 أيام، 3 أيام إجمالاً، إذا كان في زكام وحرارة خفيفة مع سعال يستحسن لا، لأنه في يعدي. وأكيد دايماً لازم نعلم أولادنا لما بدنا نسعل بدنا نحط نعم، إيدنا هيك، هي وقت كورونا لأنه شاعت هذه الطريقة، صح، نعم. لأنه نحن بنعدي أولادنا بالرشقات يلي بينزلوا، بالرذاذ، صحيح. الرذاذ يلي بينزل، فبدنا ننتبه من السعال. شكرا كتير. وهبة أيضا تسأل: هل العسل مفيد لجميع الأعمار؟ حكيتي حضرتك من فوق فوق سنة. السنة، صح. نعم. أكيد كتير مفيد، وأنا بنصح بالعسل ولازم ينعطى فوق في عمر كمية السنة. معينة أو ولا؟ هن فيك حسب الأعمار، فوق من السنة لل5 سنين مثلا ملعقتين صغار بالنهار، مم. فوق ال5 سنين فينا 3 ملاعق صغار. تمام دكتور. والسؤال الأخير لغادة: أيهما أخطر، السعال الجاف أم السعال المصحوب بالبلغم؟ وحضرتك جاوبتي بس باختصار شديد مرة أخرى. السعال الجاف برجع بقول ثقيل كتير إذا كان في ربو بالعيلة، أو هو شخصيا عنده ربو. ايه بدنا نتابعه، لأنه بنسميه عامل برونكوسباسم، يعني الأصبات الهوائية نعم. بتكون شوي متضيقة. صح، بدنا ننتبه لها. سعال البلغم أنا بضلني أحسه أخف، بس كمان لازم يتعالج، خاصة إذا في حرارة مرتفعة. مرتفعة. شكرا كتير دكتور ريتا على كل هذه المعلومات.